احكي لنا ايش اللي صار؟ لا خلق ايش اللي لقيتوه تحت؟ ايش اللي لقيتوه؟ ايش لقينا؟ لقينا كل شيء بيرتمى عبر 20 سنة تقريبا 30 سنة سنوات مضت، كل اللي بيتم القائه بتراكم في البحر، وزي ما انتم شايفين بدمر البيئة البحرية وبقتل الكائنات الحية، الأسماك اللي بتعلق في هذه الشباك والكائنات الحية اللي بتتغذى على فتات هذا البلاستيك وهذه المواد السامة. كل هذه القمامة بترجع لنا، عشان هيك اسم المبادرة حترجع لك. بتتكسر وبتتحطم وبتدخل في السلاسل الغذائية تاعت الكائنات الحية وبترجع لنا عبر محطات التحلية، بترجع لنا عبر السمك اللي بناكله، بترجع لنا عبر الاصطياد في البحر، بيرجع لنا. احنا هم بنوصل رسالة لكل الناس، يا اخي بكفي، ليش ترمي زبالة في البحر انت؟ ليش الفكرة؟ ليش بترمي في البيئة البحرية قمامة كائنات حية بتموت بسببك؟ للأسف هذا السلوك اللي بدنا نحاول نغيره من خلال مبادرتنا، ومعنا كل المخلصين في هالبلد، واحنا شركاء للعالم في الحفاظ على الكوكب. تضحياتنا اللي بتصير في قطاع غزة مش لأنه ما بنحب الحياة، بالعكس هي تضحيات عشان وطننا راح، أما مش حنسمح برضه لوطننا يدمر التلوث، حنمنع التلوث بقدر المستطاع. يعطيكم العافية. ليش نزل مكان استنى؟ تعال دكتور، قرب عليه. احكي لي ايش بتعملوا، بتقدر تحكي؟ نعم؟ بتقدر تحكي لي ايش حتعملوا؟ الآن أهم جزئية من المبادرة نحاول نطلع من التلوث اللي موجود هنا ونوري للناس إن اللي بنرميه بضل في المية. كم غواص يا دكتور؟ معي 40 تقريبا. 40 واحد. ايش اليوم ايش حتعمل حاليا؟ حنغوص. حتتوزعوا على مناطق؟ وش بيعرفوا؟ وين هذه؟ هات يا دكتور، هات رامي انزل وسع من النار يلا. في حد بده ينط؟ يا ابو عبير انزل. ابعد شوي. كاميرتك طالعة معاي على فكرة. ايش يا حاج؟ ابعد عني بس اضربه. يلا غاد شباب. في نفسك. خشوا. يلا حسن. وين
كان اول علبة كولا ها علبة كولا علبة كولا انا كيف عودة ديرها كيف تحت تسقع ولا شوف ولا ايش؟ تسقع جوا تحت؟ لا يا راجل انت الحبل انت الحبل تعال ربي تعال امسك الحبل ليش الحبل؟ جيبها جيبها بيجيبوا لك كان يا عمي يا بتجيب عني يا بتجيب سلكها إلى سلكها انا ولا تعال يا شباب تعال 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 يلا تعالوا بتضغط من تحت ادعمها وتقولوا للشباب ها يلا تعال يا تعال مهند يلا تعال تعال يا حاتم بيطلع لك صاروخ يلا حبل عسكري تعال كفر معايا ننزل من تحت ادعمها ها لا يلا ولا شيء بركات فين روح يلا روح تعال خليها تساوي هيك ايوه بدك قدام خليها هيك ايوه صح هذا كيله احمد وعليه ايوه خذهم منه كيف تسير جنبه يلا بعيال روح لف الحسكه حاط انت امسك الكاميرا هاي وساخة يا دكتور، بس اسمع بدنا نطلعها برا هذا الحين. اسمع اسحب الحسك، اسحب الحسكانية يطلعوها. اطلع علي. لا تقول يا باشا. عالشقايد تعال عندي خليك عشان تقول. لا بدنا تقول هين انت ادخل. يلا نسحب الحسكة. بدنا ناس من فوق تاخذ. يلا بدنا شباب، وين الشباب؟ الشباب فوق عالشقايد تعال عندي. لا تقبل وين الشباب
الشباب اللي معانا هنا. خضر هاي خضر يلا. هذا فوق. دمك. ايش؟ يلا يلا يا خضر. خضر. خضر استلموا منا. تيسير وقف وقف. هات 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 ارفع. سلم طرفه سلم طرف. ارجع لورا يا دكتور في الرجوع. هات طرف طرف. لسه في الميه. نسحبه كله. اطلع علي كابتن كابتن سلم الطرف الثاني هناك سلم الطرف الثاني هناك. يلا اسحب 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 اسحب. خلص الطرف هذا. يلا اسحب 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 اسحب. دكتور الكيس اللي حينفرد برا نحط عليه هذا وين؟ كيف بدنا ننقل كل الوسخ هذا هناك؟ لا فيش تمرين اليوم. لا ارجع مكياس نايلون. هاي مع الكابتن مع الكابتن. اديك كيس نايلون في كيس نايلون ضايل عندك؟ خذ هاي كيس هاي كيس. هاي كيس. اسحب هذا يلا يلا. ايدك معايا شريف خذ هذا معه. يلا خلص هاي بدي اثبت الحسكه يلا. خلص عبي هذول. واحد يعبي يا شباب. يلا يا ابو يلا. وين ابو انس؟ غير المكان الميه لازم يلا اطلعوا شباب اطلعوا فوق. دكتور كلم يا دكتور. ليه يا ابو عمر ليه؟ لا ولا شريف راح الشبك على الفاضي. شريف فكر الحب يحط شغل الحسن ولا ايوه بسرعه شريف. البيئه البحريه بيقتل الكائنات الحيه الاسماك اللي بتعلق في هذه الشباك والكائنات الحيه بتطلع على الفتاه. يلا اسحاق. الله يعافيك. يا شريف فكر خذ الحسكه بدنا نطلع لجبنه خلاص المي انا خلص. خلص خلص روح هناك على الشقه هذه خذ فيها خذها معك خذها معك. يا شباب يا شباب دكتور غير المكان الميه لازم يلا اطلعوا شباب اطلعوا فوق دكتور.
تعال شيخ الكرسي. ومصعب كرسوع اللي اشتغلوا وقالوا احنا معاك على طول. بدنا ننزل في المينا، قلت لهم قال ننزل معك. قلت لهم الميه مش تمام، قالوا بننزل. مش موضوع، بدنا نشيل زباله من اللي في البحر جوا ونقول للناس هي القم. بدهم ينظفوا الحوض كله هذا، بدهم ينظفوه. يجي نظف عند المياه.